السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. رجعت لكم وياكم الحلقة الرابعة يمكن من سيرفر Survival Craft. واليوم يا شباب الفيديو مالتنا تطوير البيت. ويلا يا شباب، لا تنسون تحطون لايك والاشتراك حتى نستمر بهاي السلسلة. واحب اقول لكم انه الحلقة 30 راح يصير اكو مفاجأة. ويلا خليكم ويا الفيديو. ويلا ما دام جوعانين خلينا شوية ناكل، لأن ما عندنا، لأن جوعانين والله. ماشي، okay، اكل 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 اكل. ايه، اني مجمع خشب من الحلقة الماضية، فناخذهن هذولا: واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. لا، هذا مو ويانا. okay شباب، مجهز كل هذولي. Okay، مجهز كل هذول، وعندي همينة بعد، يعني تطوير الداخل، بس هسه ما علينا من الداخل، هسه علينا بالخارج. Okay، تجيب ال axe وتجيب ال pickaxe وتجيب ال shovel، هذول الاساسيين في البناء. Okay شباب، هسه خلينا نطلع برا، بس ان شاء الله ماكو وحوش. يلعن ابو لي حاله، ادري من مسافة 700 قاعد تضربني. تعال اعلمك شلون تضرب الاسطورة. بالله عليك شباب، سويت هذا بالكواليس. فيلا خلونا نبدأ هنا هيج، واحد، اثنين. Okay، هسه نسوي هذا هيج منا، تمام، ونكسر هذا، كسر، تمام، هيج جيبه، تمام، وهذا هيجي، تمام. والله البيت راح يطلع يجنن، هم من داخل وهم من برا. Okay، هيجي جيبه. Okay شباب، هسه نسويه هيجي، تمام. البوابة صارت جاهزة، بس هسه مو جاهزة لحد الآن، لا مو كاملة. نحط هيج وبعدين هيجي، لا مو هيج، هيجي، تمام. نجيب هذا من هيج وتجيب حط هذولا هيجي، تمام. هسه نجيب الكراسي. Okay، حطه هيج، حطه هيج، وهذا همين من هنا ونحطه هيج ونحطه هيج. لا يا اخي، والله عذبني هذا. شباب، اللي ما شافوا الفيديو اللي بالتيك توك، قلت لكم اياه انزل هذا اسمي بالتيك توك ابراهيم عن بالاسطورة، لا شنو بالاسطورة، ابراهيم الاسطورة بس بالانجليزي، وحاط عليه جمجمة. شوفوا راح تلقوه، اكتبوه بالانجليزي. ها تمام، راح اكتب لكم الاسم بالتعليقات حتى تروحون تشوفونه. Okay شباب، خلينا نكسر هذا، تمام. Okay، هذا البوابة صارت جاهزة، وهسه نعد، لا ما جاهزة. Okay شباب، البوابة ما جاهزة، فنسوي شوية تعديلات عليها. مثلا هيجي، جيب هذا حطه هيج، تمام. نجيب هذا كسره، جيب نحط بعده هيج، وتجيب الثانية، تمام. شباب، اذا تسمعون صوتي هيجي، يعني شوية شوية مريض، مو كلش هواي. لا اي تمام، نجيب الكرسي وحطه هيج. هذا والله البيت طلع اسطوري يا شباب، قيموه من 10. فهسه نحط هذولي هيجي. Okay شباب، تمام، بس خلونا شباب هسه خلونا نسويهم هيجي عادي. هسه راح اشيل هذاك اللي بالقاع. Okay، نشيل هذا اللي بالقاع هيجي، تمام. نحطه همينه هيج trapdoor، والبيت صار مو جاهز. نحط هذا ونحط بالجهة الثانية هذا. Okay شباب، فهيجي قيموا البيت من 10، والله اسطوري. هذول كله سويتهم خلف الكواليس. تعالوا اشوفكم هذا فوق الطابق الثاني، راح نسوي مزرعة، راح ننقل المزرعة الموجودة بالبيت لحد هنا. ما عليكم، راح اسويها خلف الكواليس ان شاء الله. والله خفت عبالي زومبي فد شي. Okay، شوفوا البيت، قيموا لي اياه من 10، والله العظيم حلوة. Okay، بنسوي هنا شوية تعديلات. لا نجيب هذا، نجيب، تمام، بس لا تخافون. لأن بعد تقريبا بالحلقة يمكن، ما ادري، بالحلقة ما ادري 25، ما ادري 26، راح انقل من هذا البيت. اي يا شباب، راح انقل لان خلاص راح نقضي عمرنا كله كله بهذا البيت، مو هيك يعني. okay، نسوي هيك، هنا راح يصير شباك، بس دقيقة خلوني اكسر اشوف. لا، هذا شنو؟ هاي لا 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 لا، وخر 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 وخر، اخيس حشرة بالعالم، وخر منه لك، وخر ضد النعال، وخر. توبة توبة، بعد ما كسر هذا المكان، توبة والله توبة. نجيب stone، ما عندنا stone، بس اثنين. شنو هالحظ؟ شنو هالحظ؟ stone، اي عندنا stack، خلينا نحط، نرجع نفس المكان هذا. على اساس سويت نفسي اريد اسوي مكان حلو، اصلا ما طلعك ولا شباك، بس لا تطلع لنا هذيك الحشرة الخايسة. okay، حطها هيج، تمام شباب. okay، خلينا نكسر هذا كله مرة ثانية، بس خلي البوابة هيك يعني جمالية، يعني خلي البيت جميل. okay، هنا نحط شوية حركات هيجي وهيج، وحط بيناتهم هذه يمكن، ايه صح. وهنا نسويها هيك يا ابراهيم. ادري احنا مو، شوفوا المنطقة ثلجية والله، شوفوا كل مكان ثلج. okay شباب، هسه هنا نحط هذا trapdoor هيجي هيجي لحد ما توصل لهذا المكان. okay، اذا تشوفون الفيديو واذا تحبون تعدلون بيتكم، تعالوا شوفوا الفيديو وعدلوا البيت مالتكم هيجي جمالية، يعني والله حلو. والقرآن هذا البيت يستاهل اشتراك، ويوصلون هذا المقطع 50 like او 10 like، اتحداكم يلا. okay شباب، هنا خلصنا من كل شي، فندخل نسوي الداخل. فالداخل راح نخلي هذا كله بمكانه، تمام. واذا احتاجنا شي همين نطلعه ونزين البيت بهذا. okay شباب، صوت البقرة ما جاي يروح ابن النعال، الفيديو كله صوت سب. ممكن احط لطيف. okay، نجيب هذولا، نجيب هذولا، كله stack، ستاكات ماكو شباب، ستاكات همين حبوي. نجيب هذا، okay، نجيب ال axe. okay شباب، نكسر هذا المكان كله. واني بالحلقات الماضية اذا ترجعون راح تشوفون انه شنو؟